ال contrat نطايف انا وياك ال UFC MMA ال boxe، واخا الا. علاش كدوي على القحبه؟ علاش كدوي؟ كدوي على مضاربه، نضارب انا وياك combat، ما نضاربش معاك، ما نرضاش نرجعك عند والديك عينيك زرقين حبيبي، حيت نلعب معاك بلا protège. والله الا لقيني معاك في شي ceinture في المعاريف ولا في مازاغان، ما ندويش بزاف. ومني وليتي بعد déclarer، راه هادي راه بحد ذاتها راه هو اكثر من تشريف، هو راه تكليف، اكثر ما هو تشريف راه تكليف. مني وليتي باغي déclarer، باش من فصل باغي déclarer؟ سبيت لك امك، سبيت لك امك دايزه وسبيتها، كنعرفها، راه كنشوفك، كنعرف امك. انا باش تجي تقول لي انا كتسب، انا ما عارفش امك كي دايرة وما عنديش عليها افكار وما عنديش عليها. داكشي ما غاديش يعجبك الحال، انا غير باغي. وصلنا لداكشي ما يعجبكش الحال. حيت غنرجع سيدي موسى ودوني ورا مصنع الكراسي عاوتاني، حيت غنضربك عاوتاني. واخا مسيني contrat ت déclarer، يقولوا لي البوليس، يقول لي درتي السرعه، العودة السريعه، يمشيو عاد القاضي ما يسامحش لك، يقول لك لا واخا ساني معاك contrat. القانون ما كيعرفش contrat، القانون كيعرف ضربتيه مباشره. مني فوتني عليك اخي ديالي vraiment. فوتني، ولاو يقولوا عليا فوتني عليك. ليو ميسي قاصد فان دايك بالكرة وفان دايك راجع ويقصد مودريتش ومودريتش كيرجع، ولاو راجعين، ولاو يقولوا لي فوتني عليك، سير. عليك، حيت انا كنعرف القانون من الاخر، غادي تفوت. كتعرف القانون تاع سعيدة شرف، كتعرف القانون تاع ملو لطيفة رأفت، شكون انت؟ راك دري، كيفاش كتعرف القانون؟ كنعرفوا القانون حامينا في الدولة الشريفة، ولا سيدنا الغزال ديالنا حامينا في هاد البلاد، ولا مولاي الحسن الله يخليه لينا، نوارة البلاد، النوارة ديال البلاد، ديك la crème ديال الدولة ديالنا الشريفة. راه حنا عارفين القانون حامينا. انا كندير live دابا عامين، عمر شي واحد طلع ضربني هنا ولا شي حاجه. خرجت كان يضربني ديك الدري حمادة الله يطلق سراحه، مسكين راه محكوم دابا مسكين ب3 سنين، الله يدير لي شي تاويل، وكنتمناو يحيدوا لي شي عام ونص في الاستئناف ان شاء الله، والله يدير لي شي تاويل. مسكين غلاط، يلا خارج من الحبس كذا، ما عرفنيش، ما كيعرفكش هو، فهمتي؟ ويلا خارج من 8 سنين وما نعرف جا خرج كذا، هذه دار ذاك وشتوني. رغم ذلك عرفت منين نخرج، ما قاصنيش، بقيت هاز رجلي فوق الحيط وموقف رجل وحده، ورجل وحده بدات تقفقف شويه، وانا نهبط الاخرى حتى هي باش نوقف ما نطيحش. مني هبطت الاخرى بداو يقفقفوا بجوج. شوية حضرت راسي نشوف اش لابس، لقيت راسي معايا الحدود سكرين واد اللعيبة وصيفطوها. لقيت راسي لابس بلغه، كنت باغي نهرب. ومسكين غلاط واعتذر مني واعتذرت منه وما كاين حتى حاجه، وراه الله يدير لي شي تاويل، والله يدير شي تاويل الدري حمزه، والله يدير شي تاويل تستس، والله يدير شي تاويل الاوزيل اوزيل اوزيل. شي دعوه الدراري، الله يحفظكم، الدراري في الحبس، الدراري الله اللي طالع بهم وغاديين بجهد الله، الله يرحم الوالدين. ومرة مرة تمناو شي عفو ملكي، مرة مرة، حيت كاين واحد النسبة ديال 70% ملي كتدخل للسجن كتولي مدركه. اذا داك الشيء اللي غيبقى من العقوبة راه غير الكاس ملي كيعمر كيعمر. عبد المجيد طبون وقيل الرئيس تا تحول جاوبتك، الله يلقي ليا، قال لي هذا نجاوب، قال لي الرئيس ديال الجزائر نجاوب. طيب ما كيجاوبوا حتى رئيس ديال شي دولة بقى انا. سمعتوا الدراري؟ ما عرفتش كنت كنقول، نكملوا مع هذا. غتفوت معايا الحدود، غتقول شي حاجة ما هياش. نفوت معاك الحدود، حتى انا بغيت نفوت معاك الحدود نفوتها معاك، اقسم بالله تنفوت معاك الحدود وما غادي تصور حتى حاجة. اخويا عبد المجيد سير، والله لا جاوبتك، هادو معايا في انستغرام هبيه كيتقرقب. اخويا فرحان، انت دابا قلتي سكريني ولوحوا عليه. نمشي للقانون، غنتبع المسطره ديالي، كنعرف القانون من الاخر. غادي تفوت معايا الحدود، سكريني واد اللعيبة وصيفطوها ليه، غتفوت معايا الحدود. شوف الحدود والله تنفوتوا معاك وما دير والو، وميريكان ما تقول والو، راك تبان لي تايوان صاحبي وكنبان انا الصين. راه نفوت معاك الحدود وطلاقوا بطيرات ديالي فوق دولتك كما دايرة دابا الصين دايرة لتايوان، وندخلوا ندخلي ضاربوك ونضرب لك جنودك، فهمتي؟ وندخل لفوق الحدود، شنو زيد؟ خسر PC، خسر PC، خسر PC، جو خيب وجو خيب اصاحبي. بعض المرات كنشوف شي ناس كنامن بك، كندخل راسي ديك النظرية ديال contrat نطايف انا وياك ال UFC MMA ال boxe. بعض المرات فاش كنشوف شي وشوشه كندور لي ديك النظرية ديال الانسان قبل ما يكون، ديك النظرية كترجع ليا في راسي ديال بصح قروده، كاين شي قروده. بعد مني، فوتني عليك اخي ديالي vraiment فوتني. ولا يقول لي فوتني عليك تا هبيل انا. حيت انا كنعرف القانون من dépression. ندير لك معايا الحدود، سكرين واد اللعيبة وصيفطوها ليه. شي هو قال زهقت ليه بالخلعه هذه بال choc. هي الحدود، غتقول شي حاجة ما هياش، يمكن القانون، غنتبع المسطره ديالي وصافي. غتهز باليزه وغتم غادي للقانون، صافي من حقك، لا فت معاك الحدود سير القانون ويجبدوا لي ودنيه وماشي مشكل، ولكن انا ما فيهش معاك الحدود حبيبي، ما فيهاش فصل. شنو نبقى كنتنابح انا وياك؟ ما ندير. ما كنتنابحوش، لا كنتي كتنابح انا ما كنتنابحش اخويا، ما كنتنابحوش اخويا، انا كنزقر، لا كنتي كتنبح انا راه كنزقر. خير دليل وليتي غادي باغي déclarer، هذا دليل كافي بانني انا كنزقر وانت كتنابح، حيت اللي كينبح كلب هو اللي غادي خايف ي déclarer، اما السبع كيزقر ما غاديش ي déclarer. دواش ما جبدش عندك، جيتي عندي ما بغيتش نصور معاك، اعتبرتك دري عادي بحال خوتي بحال خويا، جا تصور معايا انت خديتيها مع لا هذا متكبر. مني مشيت هذا الرمضاني، واش توصل رمضاني؟ انت ما توصل حتى الشعباني، هذاك اللي كيدير نضاضر انا ما توصلت حتى الشعباني، وجاي حقا مشيتي على الرمضاني وانايا تسير نضرب لك هاد المرة هذيك ديال الضو ونقول لك هاد المرة جي، وكيبان لي غنشدك اسير، كيبان لي غنجي هاد المرة نقول لك جي وغنشدك وغندير القب هنا ونبركك حدايا ونقول ما عرفتش شكون معايا وغندير لك القب ونمشي نعاود نرجع شي 5 سنين ديال الحبس. راه مشكلة ماشي تهديد، ولكن راه هبيل انا وما تسنانيش نديرها، غتفوت معايا الحدود غادي نمشي للقانون، وديك الساعة ما تجيش ترغب ولا تجي كذا. لا خويا ما نرغب ما والو، ما نرغب ما والو، ما كنرغبوش حنا. هاد القاضي ما رغبناش وما بكيتش، قال لي المحامي قال لي الشك تبان. المهم شوف بلال انا جايك. قلت لكم شوف نكمل معاك وخير. انا قلت نطلعوا stream نقيس لي واش ما ولا ضلعه، والله العظيم ما باغي نطلعوا ال stream ولا داوي معاه ولا انا جا صونا بحال هكا. قلت نطلعوا قصها ولقيتها عضلة، لقيتها عضلة قنبوره كبيرة. جا هو يبدا يقول لي راه داك الشيء وين صب عليا، صيفط لي 1,500,000 درهم و200 درهم كي محاسبين الشيء خاوي، ال système طايح. قال لي بلال فريحه، مشيت عنده قال لي عطاني 24000، هي راه 24000 والو شوية مني في ال live هو يقول لي ما عطاني والو. انا قلت ليه جيب لي الدليل، حيت انا شوف انا اقسم بالله العلي العظيم راه عندي هيبة ديال قاضي التحقيق، انا نحس قيم معاك بلايص بكاع بوبو هنا، وانا نقول ليه جيب لي دلائل. مني سمعت 24000 شوية ما عطاني والو، قلت ليه جيب لي دلائل، ويقول لي انا وانا مخلط دوزات ما تفاهمناش. قلت ليه اسكت، اما انا راه ما جايش باش نسوء بك الظن، انت راسي بكرك الظن، انت اللي غادي دير interview مع صوفيا طالوني راسي بكرك الظن، انت راه باقي نجبد لك فيديو ديالك وحشمت اللوحو. علاش؟ كنحترم عائلتك وخوك ما بغيتش اللوحو. فاش كنتي مقصر في واحد ال boîte وجا واحد الشيء من جنسية مختلفة اللي هو اوروبي ولاح تطلق شي live ويتلاح لك على حجك وتتقول يا كيفاش تلاح لك على حجك، اش البساله، اش هاد البساله، كيفاش تلاح لك على حجك؟ كون ما كانتش علاقة رضائيه قبل اللي يرضى باش هو غيجي ما زعمش عليك وانت influenceur ويتلاح لك على حجرك، كون ما كانش عارفك وبارك واش اش بركك معاها ود مني غيتلاح لك على حجرك. عاد قطعتي ال live no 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 رمضان رمضان بارك مع ما عرفتش منين هذاك من التشيك ولا ما عرفتش منين كيضرب في الشراب في رمضان في الصويره. كون راه حتى كنتي سكران راه لا جينا نجبدوا نعمقوا البحث راه غنحمقك. الو كاطوني انا بليلي عليك، انا راه نماركي عليك ونبقى ندير لك راه بليلي انا والله ما نجبدوش هادشي، خلينا مع هذا.